تلاقي تهضر لي على الغنى، كيف تحبس الغنى وكذا. Bon، راك تشوف انت في هذا الفيديو، راك رايح تقول واش به هذا، كيفاش انا نحبس الغنى وكذا ومن المستحيلات والدنيا كاع غنى وكذا. على بالك تخمم. بصح كاين الناس صح راهم حابين يحبسوا الغنى. مانيش ندخل لك في الدين، الدين كاع تعرفوه، راح ندخل لك في التخمام. الغنى capable يلعب لك ب les hormones، capable تولي مهبول، capable تولي مدبرس، capable تولي excité، capable تولي هايج، capable تنوض الشهوة تاعك تاني، وعلى حساب الغنى راك تسمع فيه وال moment راك تسمع فيه وكيفاش راك تحس. شوف الناس كيفاش يديروا كي يكونوا صح تحت التاثير تاع الغنى، ونحيلو ال son هذاك، حسوا شغل ركبوه. الاغنية كي تسمعها راهي رايحة تماكسي ال mood تاعك اللي راك فيه. اذا كنت كاره، الشبيبة تاعنا automatiquement راهي رايحة دير غنى تاع dépression وتاع الحب والخرطي هذا. دير في بالك باللي اذا كنت كاره 30% ولا 40% راك رايح تولي كاره واحد 90%. واذا كنت فرحان تانيك دير غنية تاع هول، راك رايح تولي حيوان ما عندكش عقل. الفرحة هذيك ولا الحزن راهو رايح يدوبلا. حب يقول الغنى يخرجك من la nature تاعك تاع انسان عاقل. على بالي كلش دوكا راهو يمشي بالغنى، تلفزيون، تليفون، les publicités، في الراديو، تيك توك، تعيط لك شي واحد، les tonalités d'attente هادو. العالم الجديد هذا رجع لك الغنى حاجة importante في المجتمع، كلش لازم تكون حاضر فيه الغنى. هادو هما العفايس اللي خلاو البنادم تجاه صعيبة بزاف باش يابوندوني، راهو معرض ليها صباح وعشيه. ما كاش كيفاش تعيش فار داخل cage، تحط له حبه فرماج وتستناه حياته complète ما يروحش ياكل منها. اعرف وين راك تريح واعرف شاك تكونسومي من ودنك. Personnellement، اول حاجة درتها باش نحبس الغنى هي ما عنديش كيتمان. Vraiment صح نقصت بزاف الغنى. Bon، من داك نقلبهم بعد نعاود نولي normal. حبيت برك نلحق لك هاد العفايس باش تعرف، ان شاء الله تفيد روحك بها.